السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة شواك مغربيه. نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. كنشكر كاع الناس اللي كيشجعوني كيخليو لي التعاليق زوينه. كنتي اول مرة كتشوفي القناة ديالي، فضلا وليس امرا ديري لي abonner و like وشاركي الوصفات ديالي مع العائلة ديالك. بسم الله على بركة الله. اليوم نحضر معكم الحريره. هاد الحريره غنحتاجو لها 4 ديال الكفتة، نص كيلو ديال المطيشه، عندنا الحمص، شوية العدس درتو في الماء باش زدتو في الماء باش ما يطلقش الجلدة ديالو. عندنا بصله، عندنا 2 معالق كبار ديال مطيشه الحك، عندنا القزبر والكرافس، معدنوس ما كنديروش في الحريره، عندنا الخرقوم البلدي، الملحة، سكينجبير، البزار. اول حاجة غنحطوا هاد المطيشه هي الاولى. دابا ملي حكيت هاد المطيشه غنديرها هي الاولى في الكوكوط وغنزيد عليها البصله، هاد البصله وغندير شوية على الكفتة، وغندير هاد البصله اللي بقات غنديرها مع مطيشه كوكوط، غندير هاد الحمص، ندير العدس، ندير العطريه، ندير السكنجبير، الملحة، ثوم بلدي، بصل. هاد العطريه اللي بقات لينا هي اللي غنعطرو بها الكفتة. ما نديرش الكمون، ما نديرش العطريه ديال الكفتة، ما درتهاش. العطريه اللي درت في الحريره هي اللي عطرت بها الكفتة. غندير شوية ديال الزيت مع هاد العطريه وبرد هاد الاقامة ديال الحريره تشحر الا قطعت الربيع. دابا غنطحن هاد قطعه الربيع. دابا هاد الربيع اللي طحنتو غناخد منه الكفتة. دابا غنزيدو فيه الاقامة ديال الحريره دابا اللي كيطيب، ونخليه شوية تندور به الحريره. دابا الكفتة ما غنديرهاش في الاول، غنخليها حتى دابا غندير الشعرية، غنديرها هي المطيشه ديال الحك. دابا نخلط هاد الكفتة نديرها كويرات. دابا هاد الكفتة غنديرها كويرات صغار. حتى نكملها كامل. دابا ملي طاب الحمص غنزيدو هاد الكفتة. ندير هاد الشعرية، نزيد هاد المعلقة ديال هاد الشويه ديال الحك، صافي. دابا نردوها طيب، يطيب هاد الشعرية صافي. الكفتة راه غير طيب وغندورها طحين. دابا ملي طابت فينا هاد الشعرية ديال الكفتة، دابا غندور الحريره. ونخليها طيب. كتبان ليا الكشكوشه ديالها ولات حمراء. دابا غنزيد فيها واحد شوية ديال الكرافس مقطعه ملي دورت الحريره. دابا هي دابا الحريره ملي طابت. هذه هي الحريره اللي وجدت معكم. بالصحة والراحة. قولي شجعني، الله يعطيك قصر في الجنة، يا رب تكون هاد الدعوة مقبولة.